السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله هذا الفيديو يتلاقاكم في احسن الاحوال. اليوم غادي نقدم لكم كراتان الدجاج والبطاطا والبيض، كيجي من اروع ما يكون، كيجي لذيذ بزاف. نتمنى وصفة اليوم تعجبكم وتابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله نتوكلوا. عندنا جوج بصلات كبار، عندنا فلفله ونص، 6 البيضات، البطاطا على حسب الكمية نتاع كل اسره، عندنا الفرماج، نص كاس تاع الحليب، نص حامضه، فلفل، ابزار، عندنا نص معلقه. هنا البنات عندنا نص معلقه نتاع سكينجبير، نص معلقه نتاع التحميره، نص معلقه نتاع خرقوم، نص معلقه نتاع la moutarde وشوية الهريسه. عندنا الصدر تاع الدجاج غادي نقطعوه مربعات صغار. هنا نشرملو الدجاج ديالنا، غادي نديرو نص حامضه، غادي نديرو هذيك العطريه ديالنا كاملة، هنا البنات غادي نزيدو شوية الابزار، شوية ملحة، غادي نشرملو هذاك الدجاج ونخليوه يشرب هذيك اللقامه نتاع العطريه. هنا البطاطا غادي نديرولها بحال الشكل نتاع الفريت، نقطعوها في الاول طويلة ومن بعد مربعات. هنا غادي نستمروا هكا حتى نكملوا ديك الكمية كاملة اللي بغينا. ها هي البنات من كملتها، درت شوية تاع الملح، هنا غادي نقليو البطاطا ديالنا، هذيك الكمية اللي درناها نقليوها. غادي نحيدو البطاطا، كنستمروا هكا في القلي حتى نكملو ديك الكمية ديالنا. هنا البنات من بعد ما كملنا هذيك الكمية كاملة غادي نقصوا شوية نتاع الزيت ونردو في نفس المقله، نردو البصله تشحر شوية. وهنا هذاك الدجاج اللي كنا شرمناه حتى هو نقليوه. حاولوا البنات تجهدوا البوطه عليه باش ما يطلقش هذاك الماء، تقلى معنا في 5 دقائق 6 دقائق يكون واجد. هنا درت شوية الملحة، شوية بزار، هنا تشحرتنا البصيله، الدجاج طاب صافي، حيدنا البصله وحتى الدجاج راني طفيت عليها البنات، ما كياخذش الوقت بزاف. هنا البنات غادي نزيدو هذيك الفلفله. في نفس المقلاة اللي كانت فيها البطاطا والبصله غادي نديروا الفلفله، وغادي نديروا لها شي ملحة، شي بزار، تاخذ حتى هي واحد 5 دقائق، شحروها صافي ونطفيو عليها. هنا البنات كملنا كلشي. هنا غادي نديرو 6 البيضات مع هاد الكمية طبعا. اما اللي كيكون يبغي ينقص الكمية على حسب الافراد العائلة ديالو راه يقدر يدير 3 ولا 4. هنا انا درت 6 حيت عندي كمية كبيرة. البنات غنديرو شي تاع الملحة، غادي نخلطو مزيان، نطربو هذاك البيض ديالنا. غادي نزيدو عليه ديك نص كاس تاع الحليب. هاد الحليب الدور ديالو انه يخلي البطاطا كتبقى طرية ما كتنشفش مع البيض. جربوها البنات، هاد الكراتان كيجي زوين بزاف وخفيف، في الساعة كيوجد معانا، وفيه الخضرة، فيه البصل، فيه الفلفله، فيه البطاطا، الدجاج. الوليدات راه كيحماقوا عليه. هنا غادي تبقاي ديري بحال، تبقاو ديروا بحال الطبقات، ديروا البطاطا موراها كديروا البصله. حنا من بعد ما درنا الطبقة نتاع البصله غادي نديروا هذيك الفلفله ديالنا نحطوها فوق البصله، كنديروا بحال شكل طبقات. هنا البنات غادي نضيفوا ديك الكمية المتبقية نتاع البطاطا، غادي نسرحوها مزيان. هنا غادي نزيدو الدجاج المرحلة الاخيرة. كنسرحو فوق هذيك البطاطا ديالنا كاملة. هنا غادي نديرو هذاك البيض، نحاولوا نوزعوه على كل شيء المول ديالنا. هنا البنات غادي نديرو واحد شوية نتاع المعدنوس، وغادي نديرو هذاك الفرماج ديالنا. غادي نقسمو ديك الكمية على 2 المرات. غادي نديرو دابا نص تاع الكمية، ندخلوه الفرن واحد 10 دقائق غيطيب هذاك البيض ديالنا صافي يكون واجد، لان كلشي الاغلبية طايب، كلشي طايب. نصف نتاع الكمية كتبقى حتى لاخر مرحلة، كنكونوا طفينا الفرن كنزيدوها ونخليوها في الفرن، نخليو الكراتان ديالنا في الفرن مع داك الصهد كيذوب هذاك الفرماج. هنا البنات راني خرجت وصافي. كنشوفوا داك البيض ديالنا واش طاب. الا بان صافي جمد كنكملوا هذاك الفرماج وصافي هيكون واجد الكراتان ديالنا. نتمنى يعجبكم وينال الرضا ديالكم. فهذا هو الشكل النهائي للكراتان ديالنا. كنتمنى ينال اعجابكم وتجربوه، كيجي لذيذ بزاف وسهل في التحضير، كيوجد معنا في 10 دقائق ولا ربع ساعة، خفيف وزوين. وما تنسونيش من like ديالكم والتعاليق، وشكرا بزاف على حسن المتابعة. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.